يا شي اكيد الماغر راجع من جديد. يا شي اكيد السفاح ابن القلعة شخصيته وعلي صيته، وحش من وحوش 606 يا بعد روحي. راجع عليك اخت العقرب الشهباوي، تعال يا اخو القحبة يا عيون الجوكر الدمشقي، قائد منصة 606 يا بعد روحي. اخو المنيوك العقرب الشهباوي، تعال طالع على صوتك على 606 بغيابي، عليك امك وحطها بدولابي، افتح طيز اختك سبعاوي، لا عليك بزب الدرعاوي، لا افتح بنات اختك سبعاوي. اخو المنيوك، اخو السرسري، اخو القوادة، عليك اختك وعطب الافادة، عليك امك عبر الاندرمان، اختك تاكل كما تاكل الاميرة، كلك يا ابن قحبة ومنتورة، اديك امك من تحت التنورة، افتح طيز امك الزنبورة، اختك قحبة ومشهورة، تاكل من تحت العيورة، ابن القحبة ابن القواد العقرب الشهباوي، تعال عليك امك عبر الانستغرام، افتح طيز امك بالمنام، عليك اختك عبر الحمام، اختك تاكل العير وتنام، ابن القحبة ابن الجحشة، ولاك شلون طالع صوتك على 606 يا اخو المنيوكة، شوفك صقارك يعطيك الجلجلك فحم، ها ابن القحبة، لك يطلع صوتك على 606 يا شاهد العباس، خواتك تنزع اللباس، عليك امك ليك ما اخلاق، اخجيني على الخاص يا شفر ما قال نزل يا حبيب اللباس، اتفر يا رجل العباس، ها اخو المنيوكة، ولك يا ابن القحبة والله لا اشرب من طيز اختك يا اخو المنيوكية. ولك يا اخو قعدة، اني سفاح ابن القلعة النسخة الاصلية، انيك امك واضربها بالبورية، اضرب بطيز اختك المدفعية، اختك تاكل الهرم بالمامونية، اختك قحبة ومنتورية، انيك امك اللي اسمها نورية، افتح طيز امك سبعاوية، انيك اختك بالانستغرام، افتحها عبر التواصل الاجتماعي يا اخو القحبة، اختك كلها اسمها ميام، عليك اختك يا اخو الشرموطة بالمنام، اختك تاكل الهر وتنام، وك اخو القحبة كلك اخو قحبة السرسرية، اضربك يا وصلها الحدود السورية، وانت اخو المنيوك قاعد بلبنان، عليك خواتك تجيب ابو عدنان، افتح طيز اختك بالحمام، عليك عبد الحمام، اختك اكشة مثل ما اكش الارانب، اختك قحبة ونيشة من السراقب، اختك القحبة قحبة ومشهورة، وكل الزرارة تاكل كل البحورة، ابن القحبة كلك فرخ وبالمفرخة، اختك تاكل القر وترخى، امك على قر صارت مثل البطة، امك تاكل القيورة مثل ما تاكل مبروخة، لكن ابن القحبة ابن المملوخة. ولك يا اخو القحبة العقرب الشهباوي، اني ما اريد اشمر منصتك لعيون الضلوع البيع، ولك اني بس يعنيش بنات اختك البيع، انيش عزم اختك بالبرية، اختك تاكل ربح النية، انيش السرسرية، افتح طيزة بالبورية، كلك قحبة وابن سرافية، اختك تاكل الملوخية، وجيت بنص حمص العادية، امك على آل صارت مثل المغية، امك قحبة ويرية، لك اخو قحبة تنيش خواتك بلبنان، ها؟ عقياس خواتك تفشل بنعال حيوان ابن الحيوان. لك يعني ما رد اشبه المنصة، وارجع واقولها، يعني ما رد اشبه المنصة بس لعيون الضلوع، بس وقسما بالله، قسما بذات الله، اشوفك تاني مرة تشمل 606، لا اطلع اشوخ على منصتك بالكامل. تمام اخو المنيوكة، وهي بصمة بسيطة على كسكوس اختك.